السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي يا رب تكونوا بخير. عاملين ايه؟ دلوقتي هعمل لكم فيديو عن ان انا ازاي بعمل عصير الشمندر اللي هو اللي احنا بنقول عليه البنجر للعصافير. بيحبوه قوي وله طعم مسكر كده وحلو، فهم بيحبوه. انا دلوقتي طبعا معطشه العصافير لمده كده ساعتين عشان لما السقايات احط فيه املاها بالعصير البنجر يقدروا يشربوا كمان منه كميه كبيره وجسمهم يستفيد منه. وزي ما انا قلت برضو في فيديو قبل كده ممكن اقدمه مبشور زي ده كده، اعبيه في الاكلات واحطه قدام العصافير، او ممكن اعمله عصير بكميه ميه صغيره، وبعد كده بملى السقايات بيهم واحطها قدام العصافير، برضو جسمهم بيستفيد. في كلتا الحالات سواء قدمت البنجر للعصافير مبشور بالطريقه دي بياكلوه، سواء قدمته بالطريقه اللي هي طريقه العصير في السقايات برضو بيشربوه، وفي كلتا الحالتين جسمهم بيستفيد منه. وزي ما انا قلت البنجر بيحميهم من فقر الدم، بيكتر الدم، الصفائح الدمويه في الجسم، بينشط عضله القلب، بيعالج الجهاز التنفسي، بيعالج حكايه الامساك، كمان بيقلل من تساقط الريش، وبيخلي الريش العصافير بيلمع وبيبقى شكله جميل. البنجر حلو ومفيد يا جماعه. وزي ما انا قلت قبل كده ان انا برضو بحطه مره او مرتين في الاسبوع للعصافير، وخلاص هم اتعودوا عليه. ودي تعتبر كحاجه كده مسليه، عشان نغير لهم من الاطعمه، يعني ما نحط لهمش على طول حاجه واحده يقوموا يملوا ويزهقوا منها. فدلوقتي انا ساعات بحطها بالطريقه دي في الاكلات، وساعات بعملها عصير وبحطه. فانا المره دي هعمله عصير واعمله قدامكم اهوت وهتشوفوه. دلوقتي انا حطيته، طبعا انا ما بحطش عليه سكر، انا بحطه في الخلاط كده من غير سكر. ادي الكميه اللي انا بشرتها عشان اعملها عصير. وادي عندي شويه ميه في الازازه، مش يعني انا مش مكتره الميه، ميه قليله قوي. ميه قليله قوي يا جماعه بحطها اهي، عشان يبقى تقيل لما يتحط قدامهم يشربوه كده. نعمله عصير اهوت. خلاص كده زي ما انتم شايفينه عصير اهوت، طعمه حلو قوي ومذاقه حلو بالنسبه للعصافير. وانا هحط لكم كمان شويه كده في الطبق، يعني عشان تشوفوه. شايفين شكله شايفين شكله عامل ازاي. عصير ده عصير البنجر. بنحطه بقى في السقايات، وبوزعه في 3 سقايات على حسب العصافير اللي عندي. بيبقى طبعا طعمه حلو، وكمان هم بيستفيدوا منه جامد وبيحبوه. وانا طبعا دلوقتي شايله من قدامهم السقايات لمده شويه كده صغيره، يعني ساعتين، نص ساعه بالظبط على ما اعمله لهم. وبعد كده بقى بوزعه في السقايات واحطه لهم. لما يكونوا عطشانين يقوموا يشربوا منه كميات كبيره، جسمهم بيستفيد منه وبياخدوا العناصر اللي فيه. وطبعا جسمهم بيبقى حلو وعندهم نمو وحركه ونشاط. وكده كان فيديو خاص بعصير البنجر. وانا عملت فيديو قبل كده ازاي قدمته لهم وهو مبشور. ويا رب يكون الفيديو ده عجبكم، يا رب ان شاء الله تستخدموه لعصافيركم علشان جسمهم يبقى حلو وقوي، وان شاء الله يديكم انتاج كتير من الزغاليل والبيض يكتر، وخصوصا لما يكون في حاله وضع البيض او في حاله التزاوج. خلاص شايفينه بيبقى تقيل كمان. انا متقله يعني مش حاطه ميه كتير، انا كميه ميه قليله، فالعصير طالع تقيل عشان يقدروا يشربوا منه وجسمهم يستفيد بكميه كبيره. ويبقوا يعني عصافير تبقى طالعه جسمها قوي ويبقوا قادرين على الطيران.
خلاص. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.